المحيط دائما كان مصدرا للرعب والإلهام للبشرية على مر العصور. منذ القدم كان الناس ينظرون إلى البحر بعين الاحترام والخوف. البحارة القدامى كانوا يحكون قصصا وأساطير عن مخلوقات بحرية غريبة ووحوش عملاقة تختبئ في أعماق المحيط. هذه القصص لم تكن مجرد خيال، بل كانت تعكس حقيقة أنهم كانوا يواجهون عالما مجهولا ومليئا بالأسرار. نبدأ رحلتنا بالنظر إلى كيف كانت الحضارات القديمة ترى البحر. في الأساطير الإغريقية كان البحر مليئا بالآلهة والمخلوقات الأسطورية. بوسيدون إله البحر كان يعتقد أنه يتحكم في الزلازل والعواصف البحرية. وفي الأساطير النوردية كان هناك العديد من الوحوش البحرية مثل يورمونغاند الثعبان البحري العملاق الذي يلتف حول العالم. ومع تقدم العلم والاكتشافات بدأت الصورة تتغير تدريجياً. في القرن الخامس عشر والسادس عشر مع بدء عصر الاستكشاف بدأت السفن الأوروبية في عبور المحيطات واستكشاف الأراضي الجديدة. ولكن حتى مع هذه الاكتشافات استمرت الأساطير في الوجود. كان البحارة يروون قصصاً عن لقاءات مع كائنات بحرية غريبة، مما زاد من غموض وجاذبية المحيط. لكن الأساطير لم تكن مقتصرة على العصور القديمة فقط. في العصور الوسطى كانت الخرائط البحرية مليئة برسومات لمخلوقات غريبة مثل الحيتان العملاقة والحبار الضخم. هذه الرسومات كانت تعكس الخوف الكبير الذي كان يشعر به البحارة وهم يغامرون في أعماق المحيطات. تابعوا معنا بينما نستمر في استكشاف الكائنات البحرية الغامضة التي تعيش في أعماق المحيطات. سمكة الشيطان البحري هي واحدة من أكثر الكائنات البحرية غموضاً وإثارة للرعب التي يمكن أن نجدها في أعماق المحيطات. هذه السمكة الغريبة التي تعرف أيضاً باسم أنجلر فيش تعيش في الأعماق السحيقة حيث لا يصل ضوء الشمس، وتبدو كأنها جاءت من كابوس بحري. تتميز سمكة الشيطان البحري بمظهرها المخيف الذي يشمل فماً واسعاً مليئاً بأسنان حادة كالإبر، مما يجعلها واحدة من أكثر المفترسات رعباً في أعماق المحيط. ومع ذلك فإن أكثر ما يميزها هو الزائدة اللحمية المضيئة التي تتدلى من رأسها والمعروفة باسم الصنارة. هذه الزائدة تستخدم لجذب الفريسة في الظلام الدامس للأعماق. تعمل الزائدة المضيئة كطعم لجذب الأسماك والحيوانات البحرية الصغيرة الأخرى. عندما تقترب الفريسة من الضوء المضيء تقوم سمكة الشيطان البحري بالانقضاض عليها بسرعة فائقة وتلتهمها بفمها الواسع. هذه الاستراتيجية الذكية تتيح لها الصيد بكفاءة في البيئة القاسية والمظلمة التي تعيش فيها. من المثير للاهتمام أن هذه السمكة تظهر تفاوتاً كبيراً بين الذكور والإناث. الإناث هي الأكبر حجماً والأكثر تخويفاً، بينما الذكور صغيرون جداً ويمضون حياتهم ملتصقين بجسم الأنثى، حيث يقومون بدور الطفيليات لتلقي الغذاء والبقاء على قيد الحياة. هذا التكيف الغريب يعكس البيئة القاسية التي يعيشون فيها، حيث الموارد نادرة والتكيفات الفريدة ضرورية للبقاء. سمكة الشيطان البحري تجسد بشكل مثالي كيف يمكن للحياة أن تتكيف بشكل مذهل للبقاء في البيئات الأكثر تطرفاً على كوكبنا. تعيش في أعماق تصل إلى أكثر من 2000 متر، حيث الضغط الهائل ودرجات الحرارة المنخفضة تجعل البقاء على قيد الحياة تحدياً حقيقياً. سمكة الشيطان البحري ليست فقط رمزاً للرعب البحري، بل هي أيضاً شهادة على قدرة الحياة على التكيف والابتكار في مواجهة أصعب الظروف. إنها تذكرنا بمدى ضآلة ما نعرفه عن المحيطات وكم يتبقى لنا لاستكشافه وفهمه. الحبار العملاق هو أحد أكثر المخلوقات البحرية إثارة للرعب والغموض، وهو مخلوق يستحق أن يكون جزءاً من أي أسطورة بحرية. هذا المخلوق الضخم المعروف علمياً باسم أركايثوس يمكن أن يصل طوله إلى أكثر من 12 متراً، مما يجعله واحداً من أكبر اللافقريات على وجه الأرض. يعيش الحبار العملاق في أعماق المحيطات، عادة على أعماق تتراوح بين 300 و1000 متر، حيث يكون الضوء شحيحاً والضغط عال جداً. رغم حجمه الهائل فهو مخلوق مرن ورشيق
يتنقل في المياه باستخدام زعانفه الكبيرة وأذرعه الطويلة التي تكتسي بمئات من الماصات. كل ماصة على أذرع الحبار مزودة بحلقات من الأسنان الحادة، مما يمكن الحبار من الإمساك بالفريسة بإحكام. عند العثور على فريسة، يستخدم الحبار العملاق منقاره القوي لتحطيم قشور الحيوانات البحرية وأكلها. منقاره يشبه منقار الببغاء، وهو قادر على قطع اللحم والأصداف بفعالية مذهلة. رغم ندرة رؤيته، فإن الحبار العملاق أثار خيال البشر لقرون طويلة. قديماً كانت هناك تقارير عن وحوش بحرية عملاقة قادرة على سحب السفن إلى الأعماق. هذه القصص على الأرجح كانت مبالغات متأثرة بمشاهدة الحبار العملاق أو آثار معاركه مع حيتان العنبر، والتي تعتبر مفترسه الرئيسي. مع كل اكتشاف جديد نتعلم المزيد عن كيفية تعايش الحبار العملاق في هذه البيئات القاسية. على سبيل المثال، لديه نظام دوري مغلق يتيح له البقاء نشطاً في درجات الحرارة المنخفضة وضغط الماء العالي، كما أنه يمتلك جهازاً عصبياً متقدماً وعيوناً ضخمة تتيح له الرؤية في الظلام الدامس، مما يجعله صياداً ماهراً في الأعماق. الحبار العملاق يظل رمزاً للقوة والغموض في أعماق المحيطات، ويعكس القدرة المدهشة للحياة على التكيف والبقاء في أصعب الظروف. إنه تذكير آخر بأن هناك الكثير مما لم نكتشفه بعد في محيطاتنا الشاسعة. الكائنات التي تعيش في أعماق المحيطات تواجه ظروفاً قاسية للغاية، تتطلب تكيفات مذهلة للبقاء على قيد الحياة. من بين هذه التكيفات هناك بعض الظواهر التي تبدو وكأنها مأخوذة من قصص الخيال العلمي. في هذا المقطع سنتحدث عن بعض التكيفات الفريدة التي تساعد هذه المخلوقات على البقاء في الظلام الدامس والضغط الهائل للأعماق السحيقة. أحد أكثر التكيفات إثارة هو التلألؤ البيولوجي، حيث تتمكن الكائنات من إنتاج ضوء خاص بها. هذا الضوء يمكن أن يكون بلون أزرق أو أخضر، وأحياناً أحمر. يستخدم التلألؤ البيولوجي لأغراض متعددة، منها جذب الفريسة، التمويه، أو حتى التواصل مع أفراد آخرين من نفس النوع. سمكة الفأس هي مثال رائع على استخدام التلألؤ البيولوجي للتمويه. تعيش هذه السمكة الصغيرة في الأعماق المظلمة، وتملك خلايا ضوئية على بطنها تضيء بشكل يتطابق مع الضوء القادم من السطح، مما يجعلها غير مرئية للمفترسين الذين ينظرون من الأسفل. الحبار الوهاج هو مخلوق آخر يستخدم التلألؤ البيولوجي بطرق مذهلة. يمكنه إنتاج إشارات ضوئية متوهجة على أذرعه وأجزاء من جسمه. يستخدم هذا الضوء لجذب الفريسة أو للتواصل مع أفراد آخرين من نفس النوع، وأحياناً يستخدمه لإرباك المفترسين والهروب منهم. إلى جانب التلألؤ البيولوجي، هناك تكيفات فيزيائية أخرى تساعد الكائنات البحرية على البقاء. على سبيل المثال، بعض الأسماك مثل سمكة التنين تملك أجساماً مسطحة ومرنة تمكنها من الانزلاق عبر الشقوق الصغيرة في الصخور والمرجان بحثاً عن الطعام أو لتجنب المفترسين. بعض الكائنات البحرية تمتلك أنظمة دورانية وجهازاً عصبياً متقدماً يساعدها على التكيف مع بيئتها القاسية. على سبيل المثال، الحبار العملاق لديه جهاز عصبي متطور وعيون ضخمة تمكنه من الرؤية في الظلام الدامس، كما أن لديه نظام دوري مغلق يتيح له البقاء نشطاً في درجات الحرارة المنخفضة وضغط الماء العالي. هذه التكيفات الفريدة تعكس الإبداع المذهل للحياة في مواجهة أصعب الظروف. كلما تقدم العلم، كلما اكتشفنا المزيد عن هذه الكائنات المدهشة وكيفية تكيفها للبقاء على قيد الحياة في أعماق المحيطات. على مر العقود الأخيرة، شهد العلم قفزات هائلة في قدرتنا على استكشاف أعماق المحيطات وفهم الحياة البحرية التي تعيش هناك. بفضل التطورات التكنولوجية في مجال الغوص العميق، تمكن العلماء من الوصول إلى أماكن لم يتمكن أحد من قبل من استكشافها. في هذا المقطع سنتناول بعض الاكتشافات الحديثة التي غيرت مفهومنا عن المحيطات وسكانها. اليوم لدينا غواصات متطورة مزودة بكاميرات عالية الدقة وأجهزة استشعار متقدمة. هذه الغواصات
سواء كانت مأهولة أو غير مأهولة، تتيح لنا الوصول إلى أعماق تتجاوز 10,000 متر، حيث الظروف القاسية تجعل البقاء مستحيلاً للبشر. تمكنت هذه الغواصات من تصوير وتوثيق حياة الكائنات البحرية في بيئتها الطبيعية، مما أعطانا رؤية غير مسبوقة لهذه العوالم الخفية. في السنوات الأخيرة تمكن العلماء من اكتشاف العديد من الكائنات البحرية الجديدة في أعماق المحيطات. على سبيل المثال، تم اكتشاف أنواع جديدة من الحبار والأسماك التي تعيش في مناطق لم تكن معروفة سابقاً. بعض هذه الكائنات تبدو وكأنها جاءت من كوكب آخر، بأشكال وألوان غريبة وتكيفات غير مسبوقة. من بين الاكتشافات المثيرة الأخرى، هناك ظواهر طبيعية فريدة تحدث في أعماق المحيطات. على سبيل المثال، اكتشف العلماء ينابيع حرارية تحت الماء تخرج منها مياه ساخنة مليئة بالمعادن. هذه الينابيع تدعم حياة مجتمعات كاملة من الكائنات الحية التي تعتمد على الكيمياء الحيوية للبقاء. أيضاً تم تصوير ظواهر مثل شلالات المياه المقلوبة، حيث تتدفق المياه الباردة الكثيفة نحو الأعماق بشكل يشبه الشلالات. لم تقتصر الاكتشافات على الحياة البحرية فقط، بل شملت أيضاً الاكتشافات الأثرية. تمكن العلماء من العثور على حطام سفن قديمة ومواقع أثرية تعود لآلاف السنين، محفوظة بشكل جيد في الأعماق الباردة والمظلمة. هذه الاكتشافات تقدم لنا رؤى قيمة عن تاريخ البشرية وتفاعلها مع المحيطات عبر العصور. على الرغم من هذه الاكتشافات المذهلة، ما زال هناك الكثير لاستكشافه وفهمه. الأعماق السحيقة للمحيطات تظل واحدة من أكثر المناطق غموضاً على كوكبنا. التحديات التقنية والمالية لا تزال كبيرة، ولكن العلماء والمهندسين يعملون بلا كلل على تطوير تقنيات جديدة تتيح لنا الوصول إلى أعماق أكبر ودراسة المزيد من الظواهر والكائنات البحرية. في النهاية، تذكرنا هذه الاكتشافات بأن المحيطات ليست مجرد مسطحات مائية شاسعة، بل هي عوالم كاملة مليئة بالحياة والتنوع، تستحق استكشافها وفهمها. إنها تذكرنا أيضاً بمدى ضآلة معرفتنا بما يكمن في أعماقها،